هاو طاب، شوفوا زي ما جا روعه. هاو زي ما طاب. بيدك زي ما طاب الداخل. شوفوها بعينيكم. ها شوفوا البنات، ها زي ما طاب. طاب روعة يهبل. متنسوش تبارطاجوه هذه من فضلكم، ديروا القلب وتعليقاتكم باهيين. السلام عليكم، مرحبا بكم اجمعين. اليوم هنقدم لكم، نشارك معكم وصفه حوت. خرجت اليوم وشريت حوت، تحضيرات ان شاء الله رمضان. وهم البنات نتمنى يعجبوكم. راح نغسلهم ان شاء الله ونحو ليهم هذا الجناوع ونقرقشوهم، نحو ليهم هذا الحايد تاعهم مليح، ونرجع لكم ان شاء الله باش ما نطولش عليكم. بعد ما نظفناهم مليح، ها شوفوا البنات زي ما نظفناهم وحليتهم بالموس هكا باش نفوحوهم ويجوا بنات. نطيبوهم في الكوشة. هاهم لقيت راس ثوم، حطوهم في المهراس، جربوا كيما هكا الوصفة زي هكا يجيكم بنين بنين يهبل. خبوها الوصفة ذي في عينيكم، قادرين حتى كيما هكا تفوحوهم وتحطوهم في الكونجيلي رمضان. مهرس حطينا فيه راس ثوم، لازم راس كامل دقوه تحطوه في المهرس ثوم تاعكم. نحطو طيب الكروايه مش الكمون، الكمون كي تفوحوا به الحوت يبقى يجير عليكم، بصح طيب الكروايه كي تتفوحوا به الحوت تاعكم يجيكم بنين يهبل. نحطوا معلقه 2 بالمعلقه ذي الصغيرة، وفلفل احمر فقط، وزيدوا معها خنجيه هريسه. بعد ما تهرسوا الثوم مع تبل كروية وفلفل احمر نهرسوهم هكا. بعد نحطوا الهريسه في المهريس ونفوحوا الحوت تاعنا. بعد ما هرسناهم نصبوا شوية مع هكا، نحطوا رز خناجي كبار ونحركوهم هكا باش نفوحوا الحوتات تاعنا. قدرة تفوحوهم وتخبوهم في كونجيلي، تكونجوليوهم تجبدوهم في رمضان طول ما جا هكا قريب المغرب تبدو تقلوهم، ولا تحطوهم في الكوشة تاعكم. تعمليهم شوية فلفل حلو، شوية طماطم، شوية بصل في البلاطو. هاهي نملحوهم البركة قبل ما نفوحو الحوتات، نملحو الحوتات. هكا يا البنات ملحو الحوتات. باش ما يجوش ليكم، ما يجوش الحوت تاعكم ماصط مع الفاح، يجي الحوت تاعكم بنين يهبل، ملحو من الداخل ومن برا هكا ما بين الاطراف كما قصيناهم بالموس هكا البنات. مليح ملحوهم هكا. قبل ما ملحناهم هاي الدرسه تاع راني حطيت لها شوية ربح باش ما تجيش ماسطه، تجي حلوة. نملحو الحوته تاعنا، ندخلو الحشو لداخل هكا وندهنو من برا ونحشو في الاطراف هكا. ونخلوه هكاكا واحد زوج سوايع، قادرين نتروحوه من الصباح للعشوه. هاهي هاهم البنات، شوفوا زي ما هشو روحتهم مليح من الداخل ومن برا مليح. لازم يقعدوا هكاك سوايع ولا 3 سوايع باش يدخل فيهم الفاح مليح. هنا قصيت شوية طماطم، شوية فلفل، شوية فلفل حلو، ونمرغدوهم هنا في الفارينه، وحطيت شوية زيت هكا في البلاطو ونمرغدوهم البنات هكا باش ما يلصقوش في ال plat هكا. جربوها الوصفة، وصفه روعه تهبل هكا. ونحطوا البنات هكا هاو زي ما درك ندوهم لل four. غطيته papier aluminium، درك ندوه للكوشه يطيب. هاو البنات حوت، شوفوا زي ما نقدم لكم مليح، شوفوا جا روعه. ها صحيح طاب.